نحن هلا حنشوف المود اوبيراتوار لحتى نقدر نعمل الاستير بالمختبر. اكيد مثل ما شفنا اسيد مع الكول بتعطي استير مع مي. الرياكسيون استيريفيكاسيون بتتميز بانه هي لانت ليميتي اترميك. لانت بطيئة كتير، يعني انا بدها وقت كتير تتصير، ما فيني انطر شهر وشهرين تصير هيدي الرياكسيون. حتى مع كاتاليزور بتضل بطيئة كتير. فاذا انا بحاجة اني انا زيد سرعة الرياكسيون. نعرف انه في 3 فاكتور نقدر نستعملهم تزيد السرعة: température، الكاتاليزور، والكونسنتراسيون دي رياكتيف. اتفقنا انه الكاتاليزور سرع، بس بعد بدي سرع اكتر. حنحكي عن التمبيراتور، بحاجة انه انا سخن، بس في مشكل انه انا اذا سخنت محتمل يتبخر حدا من الرياكتيف، يا الاسيد يا الالكول. حنشوف شوي شو بصير. هيدي الرياكسيون اذا راح الالكول، يعني quantité de l'alcool diminue. La réaction évolue dans le sens qui fait augmenter l'alcool, sens 2. بصير le rendement de la réaction يقل، بالسنس 2 بتألف كمية استرال. أو بكل بساطة إذا الألكول تبخر ما بيعود في رياكتيف تيتفاعل مع الأسيد، وهالشي سيء. فإذا أنا بحاجة إني أنا سخن تزيد السرعة، بس بدون ما يروح ولا حدا من هدول الاثنين رياكتيف. شو مفروض نعمل بالمود أوبيراتوار؟ حنشوف مع بعض. المود اوبيراتوار سميناها العملية شوفاج à reflux. حنشوف ليش. Dans un ballon بقلب بالون placez quelques millilitres d'acide éthanoïque اللي هو الأسيد كربوكسيليك avec quelques millilitres de butane de eau. فإذا حطينا الأسيد والألكول. On ajoute avec précaution quelques gouttes d'acide sulfurique. H2SO4 هو كاتاليزور. اتفقنا بدي أحط كاتاليزور تسرع لأنه كتير بطيئة هيدي الرياكسيون. Et on bouche à l'aide d'un bouchon mini d'un réfrigérant. بدنا نحط ريفريجران تيبرد. وين هو الريفريجران؟ هيدا هو الريفريجران. Porter une heure à reflux à l'aide d'un chauffe-ballon. هيدا شوف بالون بيسخن لفترة ساعة. طيب شو بصير هون؟ هيدي هنشوفها مع بعض. هيدي تكون موصولة على نبريج، بتفوت على حنفية عم تعطي مي باردة. بتبلش المي تبرم بهالمنطقة هيدي من برا. اوكي، بهالمنطقة عم تبرم المي وعم تطلع من هون. طبعا الحنفية دايما مفتوحة، يعني دايما المنطقة اللي معلم عليها أنا بالأحمر فيها مي مسقعة عم تبرم من تحت لفوق تتبرم بشكل أبطأ، تبرد أكتر. طيب هيدا الشوف بالون شو بيعمل؟ حطينا البالون بقلبه بلش يسخن. صار يسخن على درجة حرارة عالية، فصار الرياكتيف يلي هو أسيد والكول أو الكول يتبخر، ونحن مثل ما شفنا ما بدنا إياه لهيدا الرياكتيف يتبخر. كل شي بيعمل إبوليسيون حيطلع بقلب هيدا البالون بهالطريقة. طبعا هون مسكر. حيوصل هون على البروا هيدا من برا في مي مسقعة. لما بيدق بالمي المسقعة بيعمل كوندنساسيون، بيرجع على قلب البالون. مشان هيك عم بيسموه شوفاج تسخين ريفلو، لأنه في ريفلو دايما نازل من فوق لتحت. فإذا تنرجع نأكد، سخنا هون وحطينا هيدا الريفريجران موصول على حنفية على طول مفتوحة. المي عم تبرم بهالمنطقة هيدي هيك. كل شي بيتبخر من قلب هيدا البالون بدق بالباروا تبع الريفريجران من جوا، يلي هو عليه من تاني جهة مي من هون، مي مسقعة، بيعمل كوندنساسيون بيرجع لمحل. حنشوف أكيد طلب مني تسميات. بالتسميات حنشوف هيدا اتفقنا هو ريفريجران. هون عم بتفوت اوفر واد على طول مي مسقعة عم تفوت من هيدا المحل. هون عم تطلع المي تياد فاترة. هيدا بالون وهيدا شوف بالون بيسخنن لحتى نزيد التمبيراتور، والتمبيراتور بتزيد الفيتاس للرياكسيون. وهيدا سيبور فيحمل شوف بالون. هيدا بوتانس يلي هو مسميه نحن سيبور يونيفرسال. هنشوف فيديو صغير عن شوفاج اريفلو. هيدا الريفريجران حنبلش نعبيه مي. عم تلاحظوا المي وين عم تروح؟ عم بتروح من برا. الريفريجران من فوق من هون يعني رح يضل مفتوح دايما، لسبب انه ما بدي البريسيون الضغط يزيد
لأنه الضغط بيأثر على الرياكسيون. حطينا الفيش وشغلنا البلاك شوفانت، أكيد مش شوفالون هيدا. ننطر 5 دقايق، بعد 5 دقايق حنشوف إنه بلش يسخن الميلانج رياكسيونيل. لاحظوا هون شو عم بصير؟ كل شي عم يتبخر، عم يعمل كوندنساسيون. عم تلاحظوا إنه في نقط عم تنزل. شو هي هذا النقط؟ الألكول أو الأسيد اللي عم يعمل إبليسيون عم يعمل كوندنساسيون ويرجع ينزل بقلب سوليسيون. من تحت بنحط مادة بنسميها بيير بونس، هي حبوب صغيرة بتركلج التسخين. بنقول بيير بونس ريجولاريز لو شوفاج. انتري دي مونتاج. شو أهميته هالمونتاج هيدا يلي نحن سميناه شو؟ شوفاج à reflux. Ce dispositif s'appelle chauffage à reflux. Le chauffage augmente la vitesse de la réaction. نحن عم نزيد تنسخن لأنه température هي facteur cinétique. Le réfrigérant vertical شو دوره؟ condense les vapeurs provenant du ballon. كل شيء في vapeur بيروح من البالون بيعمل condensation هون مثل ما اتفقنا على الباروا من برا في eau froide. Quand les corps à l'état gazeux contenus dans ces vapeurs sont revenus à l'état liquide, لما بيصيروا liquide, ils retournent par gravité dans les mélanges réactionnels. فإذا لما بيصيروا liquide بيرجعوا. Ainsi, il n'y a pas perte de la quantité de matière. ما بنخسر شيء من النمبر de moles réactifs, bien que les mélanges soient à ébullition. مع إنه الميلانج عم يعمل ébullition بقلب البالون. فإذا الانتري عم نحفظه chauffage pour augmenter la vitesse de la réaction. Le réfrigérant شو بيعمل؟ condense les vapeurs dégagées, le liquide retombe dans la solution pour éviter la perte de la quantité de matière. هيدا الرول للشوفاج à reflux. بالريمارك شو حنشوف؟ حنشوف أول ريمارك. L'augmentation de la température augmente la vitesse de la réaction, mais n'a aucune influence sur l'état d'équilibre sur le rendement. زيادة التمبراتير بتزيد السرعة بس ما بتأثر على الراندومون puisque la réaction est athermique. بما أنها athermique هيك بيقول لي شاتيل. طيب نتذكروا شوي هدول. نحن التمبراتير درسناها بدرسين. درسناها بالسينيتيك يلي هي بتقول إنه الرجل إنه la température est un facteur cinétique. L'augmentation de la température augmente la vitesse de la réaction. هي بتزيد السرعة نقطة على السطر. هيدي على طول هيك. درسناها بمحل تاني هو بدرس الإكيليبر لما قال لي شاتيليه lorsqu'on augmente la température la réaction évolue dans le sens qui fait diminuer la température dans le sens endothermique. سنطلع وقتها على الدلتا H. إذا الدلتا H بوزيتيف بيكون ال 1 اندوثيرميك بتمشي بال 1. إذا الدلتا H نيجاتيف بيكون ال 1 اكزوثيرميك بيكون ال 2 اندوثيرميك بتمشي بال 2. بس رجع قال إذا الرياكسيون اترميك température ما بتأثر على الليميت على الراندومون للرياكسيون. فإذا température بتزيد السرعة بس ما بتأثر على الرياكسيون. ليش؟ لأنها اترميك. بتتذكر هي النقطة إذا سألت عنها، لأنه لو كانت إكزو أو أندوم بلا ساعتها température بتأثر على الراندومون. H2SO4 est un catalyseur. Son rôle est d'augmenter la vitesse de la réaction. catalyseur بيزيد السرعة mais n'a aucune influence sur le rendement. كمان شفناها قبل بدرس الإكليبر. catalyseur ما بيأثر على الراندومون بس بدل ما أوصل على الإكليبر بساعتين بصير أوصل على الإكليبر بعد ساعة. فإذا بالريمارك الثانية عم نشوف إنه الكاتاليزور ما بيأثر على الراندومون. فإذا لا التمبراتير بتأثر على الراندومون ولا الكاتاليزور رح يأثر على الراندومون. رول البيير بونس. بيير بونس هي حبوب صغيرة بحطها بقلب البالون. شو دورها؟ بنقول ايدي ريجولاريزي للشوفاج. لما هيدي الحبوب بتتحرك بالسوليسيون بتنشر الحرارة بتركلج عملية تسخين. فإذا التمبراتير ما بتزيد السرعة الكاتاليزور ما بتزيد السرعة الكاتاليزور ما بيزيد السرعة بيير بونس بتركلج الشوفاج. طيب هلا خلصت الرياكسيون. شو في بالبالون؟ نحن بنعرف انه اسيد مع الكول بتعطي استر مع مي. بصير رياكسيون ليميتي. يعني بنهاية الرياكسيون رح يكون في اسيد الكول استر ومي. انا ما بدي اياهم اربعتهم، بدي بس الاستر. كيف بقدر افصل الاستر عن الباقيين؟ سيباراسيون دو الاستر. كيف بقدر افصل؟ بدي استغل انه الاستر ما بيدوب بالمي. يعني مثلا الزيت هو استر، بتعرفوا انه الزيت والمي ما بيخلطوا مع بعضهم. مشان هيك بدي احط مي تقدر افصل الاستر عن بقية الرياكتيف والمي. Après la fin de la réaction, le mélange réactionnel contient. بنهاية الرياكسيون حيكون فيه أسيد إيثانويك، بيتان دو أول، كاتاليزور اللي هو augmente la vitesse de la réaction sans qu'il soit altéré, qui sont en général miscibles dans l'eau.
نحن سوليبل بنقولها للسوليد بليكيد، بينما إذا اثنين ليكيد بينخلطوا بنقول عنهم ميسيبل. يعني مثلا بنقول إنه الكول والمي ميسيبل، يعني إذا حطيت الكول ومي يطلع فاز وحدة. سبيرتو اللي بنستعمله ببيتنا هو خليط من الكول ومي، بينما المي والزيت هني بنقول عنهم دول ليكيد نون ميسيبل. شو يعني نون ميسيبل؟ ما بيعملوا فاز وحدة، بيفصلوا اثنين فاز. فإذا الاسيد ايثانويك اللي بيتان دو او رياكتيف بفضلوا طبعا رياكسيون ليميتي رح يضل فيها الرياكتيف والكاتاليزور بشكل عام بينخلطوا مع المي او بيذوبوا مع المي. الاستر فورمي كي n'est pas miscible dans l'eau. الاستر ما بيعمل طبقة واحدة مع المي. On peut séparer l'ester formé أكيد هون accent par extraction à l'aide d'une ampoule. بدنا نستعمل ampoule تنقدر نفصلهم. هيدي هي الامبول. شو بنعمل؟ Une fois la réaction est terminée, on refroidit le ballon. أول ما بتخلص الرياكسيون بردهم. Et on ajoute au contenu du ballon de l'eau froide. وبزيد عليهم مي مسقعة. فإذا منبردهم ومنزيد مي. طب اتفقنا ليش عم نزيد مي؟ لحتى تذوب الأسيد والألكول والكاتاليزور يروحوا كلهم بالمي يفضل استر. طب ليش بردتهم؟ هنشوف شوي من خلال الرياكسيون. هيدي الرياكسيون. إذا أنا لما خلصت الرياكسيون زدت مي كان في تمبيراتور والسيستم كان بحالة اكيليبر، la réaction évolue dans le sens qui fait diminuer l'eau. أي سنس بينقص المي؟ نعرف إنه السنس 1 بيتألف مي، المي بتزيد. السنس اللي بينقص المي هو السنس 2. طب السنس 2 شو بيصير بالاستر؟ السنس 2 الاستر بيرجع بيتحول لأسيد لألكول، بنكون خسرنا كل شيء عملناه. فإذا نحن بدنا نزيد مي تندوب الأسيد والألكول، بس بدون ما الاستر يرجع يتفاعل مع المي يعطي أسيد مع الكول. شو بنستعمل؟ بنستعمل أوفرواد، لأنه نحن أخذنا بالسينيتيك إنه أنا إذا بدي أوقف رياكسيون بحطها بمي مسقعة تنخفف 2 فاكتور سينيتيك يلي هن تمبيراتور والكونسنتراسيون دي رياكتيف. فإذا حطينا له مي مسقعة وحطيتهم بقلب هيدي الأمبول. Dans cette ampoule, au bout de quelques minutes, on observe deux faces. رح شوف مثل هون طبقتين دغري بينفصلوا. في فاز أكوز تحت، فاز أكوز اللي هي ديبيو من المي. اتفقنا مين بده يذوب بالمي؟ الكول والأسيد إيثانويك اللي هن الرياكتيف، والأسيد سلفوريك اللي هو كاتاليزر. فإذا هيدي هون فاز أكوز رح يكون فيها الكول، أسيد كربوكسيليك، كاتاليزر والمي. الفاز سوبيريور رح يكون فيه استر. Une phase organique formée essentiellement de l'ester. فوق في عنا بس استر. كيف بنفصل الاستر؟ بكل بساطة بنفتح الحنفية هون بتنزل الفاز أكوز، بفضل الاستر لحاله. Pour séparer la phase organique de la phase aqueuse, on laisse tout d'abord couler la phase aqueuse. بننزل الفاز aqueuse puis on récupère la phase organique essentiellement formée de l'ester. فإذا كمختصر الحديث هلا نحن تحضرنا الاستر، حطينا أسيد مع الكول، سخناهم، حطينا ريفريجرون لحتى إذا تبخر حدا من الرياكتيف يرجع يعمل كوندنساسيون ويرجع على قلب الميلانج. سميناها العملية شوفاج أريفري. لنفس الاستر حطينا لهم مي مسقعة، حطيناهم بقلب أمبول أديكونتاسيون، عملنا أجيتاسيون وتركتهم يرتاحوا شوي. بعد شوي فصلوا 2 فاز. فاز أكوز هي المي ذوبت كل شيء إلا الاستر، فاز أورجانيك هي الاستر. Remarque بشكل عام en général l'ester est moins dense que la solution aqueuse. الاستر هو أقل تقل، il forme la phase supérieure بيكون فوق. قلنا en général مش كل 100% بتزبط هيدي.